Bonsoir. Déjà ما كان لا bonsoir لا والو. جيتكم كيما هكا parce que كاين شي عباد ما يبغوش الواحد حاشم. انا وين راني حاشم وراني كشغل داير كراعي في الماء بارد، بصح نتوما ما تبغوش. C'est pour ça جيتكم كيما هكا. كنت نايض مرقد، كان عيني نسطر روحي ونجي كيما موالف نسطر روحي. المهم، واحد la page قاست واحد الفيديو تاعي، je pense في 2020 2020 2020، oui 2020 هكا. انا واحد la personne، هذاك la personne تزوج وجاب غريان ولا جاب غريانه، je sais pas. المهم تزوج وراه عنده دار وراه عنده ولاد، c'est-à-dire اللي قصتو معايا حشمو حشمو، parce que راكم تسبوا في les problèmes للناس، tu vois، راكم تسبوا في les problèmes للناس. كيما ما تبغوش على رواحكم ما تبغوش على الناس. قصتو هذاك الفيديو بلا ما نكثروا الهضره. Donc نتوما على بالكم شي كسبتو، باش انا نقول لكم شي كسبتو كاع ما نقولش، نتوما راكم عارفين شي كسبتو. غادي يتقلعوا هذاك الفيديو خلال 24 ساعه يا نولوا في صالح واحد اخرين. على كل حال انا ما عندي على نولي معاكم في صالح واحد اخرين، نتوما غادي تولوا في صالح واحد اخرين. راكم فاهمين؟ صحيح، خلوا واحد عاقل وخلوا الواحد حشمان وخلوا الواحد جابد على الشكيل. بزاف صوالح. روحوا لهو في les projets ولا شوفوا فاش تلهوا بركم لاهين في روستيل وفي فضائح روستيل وفي les archives تاوعي. قالوني انا بروحي جبت، ما راني نحط la vidéo كيما كنت، ما راني نضل ننبح، ما راني جبت ندير كرع في الماء بارد، جابت الحمد لله يا ربي. الله يهديكم ويهدينا معاكم، هذا ما نقوله.